السلام عليكم، كيف دايرين؟ واخا غادي يكون النص فيكم ناعس دابا، وانما شكرا بزاف بزاف للناس اللي تفاعلوا مع les vidéos ديالي. شكرا لكل اخت ولكل سيده دخلت عندي وشرفتني في القناة وخلات ليا تعليق. انا حطيت لكم هذا الفيديو هذا غير باش تشوفوا la commande اللي انا خدامه فيها. عارفاكم كتسناو la vidéo ديال المحنشه، راني مصوراه، خاصني غير نمونطي الفيديو ان شاء الله ونحط لكم بادق التفاصيل. راني درت فيديو بادق التفاصيل ان شاء الله. كما كتشوفوا انا قلت لكم انا خدامه في هاد la commande هادي اللي عندي فيها مملحات شباكيه كتشد اليد، حتى مملحات من هذا النوع هذا كما كتشوفوا حتى هما كيقبطوا شوية اليد، زيادة على الكعبة اللي الحمد لله خدمت منها واحد الكمية كثيرة في هذا الاسبوع هذا ولله الحمد. هنا كما كتشوفوا المملحات، واحد الاخت سولاتني علاش كنخدم المملحات بكثرة. الحمد لله كنخدم حاجة مزيانه، وكما كتشوفوا كندير اللوز نوعية مزيانه وكذلك الزرارع. كانت هذه la commande اللي انا خدامه فيها. اقسم بالله كنحط لكم دابا الفيديو، شوفوا راه 3 ديال الصباح وانا راني مازال فايقه، 3 ديال الصباح. وكما شفتوا راه عندي بعض اللاطات اللي طايبين ولاطات اخرين مازال، ومن قبل عاوتاني كنت خدامه في المحنشه والكعبة كما وعدتكم من قبل. المحنشه راني مصوره la vidéo، غادي نحطو لكم بالتفصيل بادق التفاصيل. البنات اللي كيسولوني على العقدة شحال فيها من غرام، على الحجم ديال الورقة، حتى الورقة مصورها لكم بالعبار باش تعرفوا شنو فيها، كلشي بادق التفاصيل. ما تنساونيش من les likes وال partage، الله يجازيكم بخير. اللي كتصادف قناتي لاول مرة تشترك مرحبا بها، وشكرا لكم بزاف بزاف. كنرجع نشكركم، وشكرا لكل سيده وكل اخت شرفتني في القناة، كبرتوا بيا الله يكبر بكم. وهذا مكان، تصبحوا على خير. واخا راه بزاف منكم اللي ناعس دابا حاليا. في امان الله وشكرا.